Bonjour, j'espère que vous allez bien. اليوم غادي نشوفوا une nouvelle pièce سيركاشا. دونك نبداو اول حاجه. غادي نرسم هاد لا بيس بارتي باغ بارتي. دونك هاد لا بارتي الفوقاني بوحدها، بارتي اللي التحتانيه اللي هي لا باز بوحدها، وهاد البارتي الوسطانيه بوحدها. دونك كيفاش غادي ندير؟ تبعوا معايا مزيان. نجي نبدا. اول حاجه غادي ندير، كنلاحظ ان عندي هنا ساكل فيها جوج مانين، ساكل اكستيريور، وعندي الساكل اللي داخل فيها 65 تلقائيا. دونك نجي ناخذ كونسيبسيون ميكانيك با ديزاين. اوكي، غادي ننزل اي بلان مثلا اكس اكغاك وناخذ فيه اسكيس. شنو غادي ناخذ عاوتاني؟ دوبل كليك سير سيركل، ناخذ الساكل الاولى ديالي والساكل الثاني ديالي. لاحظوا ملي كنكليك على شي فونكسيون جماعه كتبقى عندي دوبل كليك سير كونترانت. الساكل هذه قلنا نعطيوها 180. الساكل الاخرانيه قلنا الغايون ديالها 65. دونك 65 ضربناها في جوج تولي هي 130. باش نخليهم كاملين اشكال ديالنا، نخرجو سورتي ديسكيس وندير اكستروزيون. اكستروزيون باش الديسان تو سامبلومون. كنلاحظوا هنا عندنا واحد الكنز اللي هي الارتفاع من هنا لهنا، وهي اللي باقيين. دونك نديرو هنا 15. جيسبر تكونوا غاديين معايا. رجع الديسان ديالي، كنلاحظ هنا عندي دي ترو باقي ما وصلناهمش، هما 8 ترو اللي الديامتر ديالهم 10، وكاينين فواحد الساكل اللي الديامتر ديالها 160. دونك نجي كليك على هادي باش ندير فيها اسكيس. غادي ناخد الساكل، عفوا ناخد هاد الساكل هادي ونعطيها كوتاسيون، نعطيها هي 160. يكون السونتر ديالها مع السونتر ديال الغوبير. دوبل، لاحظوا معايا، دوبل كليك عليها كطلع لي هاد الخانه هادي، نقول اليمون دو كونستركسيون كما كتلاحظوا. دابا غادي نجي ناخد الساكل ديالي الصغيره. لاحظوا تيل مانيير تكون كوانسيدونس مع هاد لاكس، نطلعها بحال هكا، وتكون كوانسيدونس مع هاد الساكل اللي كريات. وغادي نجي ناخد شحال فيها في لابار اللي قلنا الديامتر 10. تو سامبلومون غادي ندير سورتي ديسكيس. لاحظوا معايا، سيتي اوبورتونيتي باش نشوفوا دي زوبيراسيون اليوم جداد. ابيرسي اي فوالا. نرجع لهنا نتاكد من هادشي. هنا 160 والديامتر 10. دونك شنو غادي نجي ندير دابا؟ هادي كنلاحظوا انها كتغيبيت عليا 8 فوا. دونك غنجي نكليك على هاد البوش اللي هي هاد الساكل اللي درنا دابا، كليك واحده عليها، وغادي نجي ندير هنا ريبيتيسيون سيركيلار. لاحظوا ان هاد لي فونكسيون هادو كيكونوا غير مخبيين هنايا. دونك حاولوا تجربوا هادو بحال هكا، يقدروا يطلعوا لكم. سي ما طلعوش لكم، ديروا بوطون دروا وقلبوا عليهم هنا. دونك نجي هنا نزل كورون اونتيير، يعني هاد السيركل هادي سويفون هادي كامل، ونزل نقول ليه بغيت سويتش. وهنا كيقول لي اليمون دو ريفرونس. اليمون دو ريفرونس هو هذا، يضرب بارابور ليه. دونك ندير اوكي كما كتلاحظوا معايا. فوالا. دونك دابا الا رجعنا للديسان ديالنا، شنو باقي ليا في لاباز؟ باقي ليا، حيد هادشي باش يبان لي مزيان، باقي ليا هاد لابارتي هادي. دونك ماشي شي حاجه، غادي نرجع ناخد كليك سير هادي وناخد فيها اسكيس. تبعوا معايا مزيان. غادي نجي هادي غادي ندير لها كونفيرتي. غادي ناخد كور، نجي نكليكي هنايا، ناخدو من الساكل تيل مانيير تكون كوانسيدونس معاها. نجي نطلع هنا ناخد من دومي سيركل. حاولوا ما تاخدوش، خذوا دومي سيركل تيبان لكم الديامتر يكون هوريزونتال. دونك نجي ندير لا كوانسيدونس مع هاد الساكل عاوتاني. كليك على هذا ونبقى موافق على كونترول، كليك على هذا تاع توا، واللاكس هذا نخليه هو الاخر، ونجي ندير ليه سيميتري. لاحظوا معايا مزيان. هنا عندي الداخل عندي ترو او بلون. لاحظوا معايا البوان الاولى ناخذ هي البوان ديال هاد، هي السونتر ديال هاد الساكل، ونجيبو بحال هكا
ونديرو هاكا. ديجا انا عارف العبار ديال هادي، دوبل كليك سيغ كونتران، كنعرف ان هادي الغايون ديالها هو 40 و الغايون، لاحظوا معايا ديجا فاش كتدخل تاخد طرو او بلون كيعطيك هنا واحد العبار هكاك، هو هذا دوبل كليك عليه وانا تقولوا ليه هو 20. علاش 20؟ حيت الا رجعنا للديسان عطاني هنا ار 40 اللي هو الغايون ديال هنا، و ار 20 هو الغايون ديال طرو او بلون، وبين السونتر والسونتر عندنا 40. دونك نجي و نجيو نعطيوها 40. شنو باقي لنا دابا؟ باقي لنا العبار من هنا لهنا ولا من هنا لهنا، نجيو نقلبو عليه، نقلبو بشويه هنا، هذا درناه هذا درناه هذا درناه. دونك باش غادي نعرفو، لاحظوا معايا عطاونا هنا واحد المعلومه اللي مهمه اللي هي ار 150. لاحظوا معايا هنا كيفاش عطاونا في الديسان، هنا فين كتقراو المعلومات. دونك غادي نجيو نرسمو هاد الساكل. لاحظوا مزيان ما عطاوناش شي كوطاسيون اللي هي مباشره. دونك نجيو نحطو الساكل ديالنا ونقولوا لها élément de construction، وغادي نجيو نعطيوها الكوطاسيون اللي كما قلنا 150 ديامتر. نتاكد واش شحال اعتذر، هذا غايون اللي عطاو. دونك نقول ليه 150. اوكي، دير مانيير ان هاد البوان هادي ديال اللي هي مركز ديال برو و بلون تكون كوانسيدونس مع هاد الساقل هادي. دونك نجي نشد هادي مع، لاحظوا معايا مزيان، مع هادي كوانسيدونس، اي فوالا هادشي ولا لي كامل بالفار. دونك دابا نخرج. نسيت واحد الحاجه عندكم تغلطوا في هادي، ملي كنسالي ما درتش ايفاسور، هادي ما مسحتهاش حيت انا باغي غير الباغي. دونك دابا نخرج وغادي ندير اكستروزيون. ديالاش ديال هادي؟ غيقول لي تالاش؟ نقول لي انا اعطيني جيسكا بلون. غيقول لي فين هو البلون اللي بغيتي توصل فيه، هو هذا. وندير اوك. لاحظوا معايا القياسه ديالي كي جات. دونك دابا كنشوف انني هنا عندي هو ديال ريبيتيسيون، واحد جوج ثلاثه. غنجي وغادي ناخذ هاد الاكستروزيون كليك عليها كليك واحده، اكستروزيون كليك عليها كليك واحده، وغادي نقول لها ريبيتيسيون. نقول لها هنا عاوتاني كوكون اونتيير 3 فوا، و اكس دو ريفرنس هو هذا. ندير ابارسي كما تلاحظوا معايا. اوكي، اي فوالا لا باز ديالنا مرسومه. شنو باقي ليا دابا؟ خاصني ندير نرسم لا بارتي اللي كاينه فوق اللي هي هاد. نجي نرسمها ساهله. كيفاش غادي ندير؟ نلاحظ الارتفاع من هنا حتى لهاد البوان هادي كاينه 150. لاحظوا معايا اش غادي ندير. ناخذ بلون، غنقول ليه فهاد السيرفاس هادي عطيني بلون اللي يكون ليا مديكالي، وندير انفيرسي ديريكسيون باش يطلع ليا الفوق. الا كان عندكم ديريكت خليهم ماشي مشكل. ونقول ليه بغيتو 150. ابارسي كيعطيني هنا داكشي اللي بغيت. نتاكد 150 كيما بغيت من الفوق حتى لتحت. فوالا اوكي. ونقول ليه بغيت نديسيني فيه. نتمنى تكونوا فهمتوا ندير اش بغيت ندير. بغيت نرسم هاد لابارتي اللي كاينه الفوق هادي وحده حتى هي، وغادي نجي كنلاحظ هاد لابارتي اللي كاينه الفوق
عندي diamètre extérieur 130 و diamètre intérieur 100. نجي دوبل كليك على الساقل. نتمنى تكونوا غاديين معايا. 130 لاحظوا معايا هنا ما بدلتش، خليتو خاصني ندير diamètre 100. وهذه تنجي نصححها نقول ليه راني بغيت diamètre ونقول ليه 130. فوالا كيما كتلاحظوا معايا. شنو غادي نجي ندير دابا؟ نلاحظ هنايا انه باقي عندي هاد. شوفوا معايا دابا كيفاش غادي نقسم هاد السيركل هاد اللي هنا وهاد اللي هنا. كنعرف انه معدي الساقل هنا ياك، غنشدها غادي نقول ليها لاحظوا معايا بزاف، عطاوني بين الساقل بين السونطر ديال الساقل والسونطر ديال الساقل 26. دونك غنجي نقول لهاد الساقل بغيت سيميتري بارابور اش بارابور لهاد لاكس، وغادي ناخد كوطاسيون دوبل كليك عليها نقول ليه هادي مع هادي عطيني بيناتهم 26. لاحظوا معايا مزيان. وغادي نرجع للديسان ديالي. هاد لي ساقل الغايون ديالهم ولا الديامتر ديالهم هو 10. و باش ناخد لاحظوا هنايا وعطاوني عاوتاني بين هاد الساقل هادي وهاد الساقل هادي عطاوني 86. دونك كيفاش؟ يعني هاد 86 غنديفيزيوها باغ دو اللي هي 43 ونجيو بعدا من هنا حتى لهنا 43. لاحظوا معايا مزيان. وهادي 10 تو سامبلون. شنو غادي نجي ندير دابا؟ غادي نرسم هاد لابارتي هادي اللي كاينه هنا اللي الغايون ديالها 10 11. غادي نجي وناخد ساقل. لاحظوا معايا غناخد السونطر ديالها هو مام هاد السونطر هذا ديال هاد الساقل الصغير، نقول ليه بغيت فيها غايون ديال 11. فوالا. لاحظوا معايا مزيان شنو غادي ندير؟ غادي ناخد افاسور دوبل كليك عليه، غادي نجي كليكي على هادي ونحيد هادي. لاحظوا معايا مزيان غنكليكي على هادي عاوتاني وغادي نحيد هادي ونحيد هادي هنا. لاحظوا عندكمش خليو هادي، شوفوا واش طرا لي انا نحيدو حتى هو. ما حيدتوش يطرا لكم مشكل. لا ميم شوز بالنسبه لهادي نجي نحيد غير هاد لابارتي هادي اللي هنا. وشنو غادي نجي ندير؟ غادي نشد هادي كيكالا ونديرها سيميتري بارابور لهاد لاكس هذا، وغادي نجي افاسور دوبل كليك ونحيد هاد لابارتي هادي وهاد لابارتي هادي. تو سامبلومون دابا وضحت لي الفكره. غادي نجي نشد هادي وهاد الساقل ونسيليكسيوني هادي مع هادي ونديرهم سيميتري بارابور شنو؟ بارابور لهذا. فوالا. كنلاحظوا انني عاوتاني ناخد افاسور دوبل كليك ونجي نحيد هادي وهادي وهادي. لا ميم شوز بالنسبه لهنا هادي مع هادي مع هادي مع هادي. فوالا. دابا ساليت الديسان ديالي غادي نخرج سورتي ديسكيس وغادي ندير اكستروزيون سويفون فوق ولا لتحت. غنديرو سويفون انفيرسي ديريكسيون لتحت وغادي نشوفو بشحال نرجعو الديسان. كنلاحظو هنا عندنا 20. دونك نجيو نعطيو هنا 20 ابارسي. فوالا. كتلاحظوا معايا انا رسمنا بارتي فوقانية والبارتي تحتانية. شنو دابا غادي نديرو باش نرسمو بارتي الوسطانية اللي ليبيسور ديالها هو 5
ساهل. غنجيو عاد تقطع ليا لونغوجيستخومون. دونك غنكمل فين وصلت. شنو باقي لي دابا؟ باقي لي البارتي اللي كاينه الوسط اللي هي هاي. باش غادي نصاوب نسليك في ريفوليسيون ساهل. غادي نجي كليكي على هاد البلون اللي كاين الوسط وندير اسكيس. تبعو معايا مزيان. غناخد كونتور وناخد بحال هكا على هاد الشكل هذا، بحال هكا ونجي نجيب هاد البوان مع هاد البوان، غنكليكي على هذا ونكليكي على هذا اون ميم طون موطاك على كونترول باش يتسيليكسيوناو بجوج. ندير باراليليزم ونجي نكبر عندي ناخد هادي مع هادي ونقول ليه كوانسيدونس. تبقى معايا مزيان هنايا، نقول ليه هنايا هنا كوانسيدونس. ناخد هاد البوان مع هاد اللين ونقول ليه هاد لاكس عفوا ونقول ليه لاحظوا معايا الا رجعنا لهنايا الديزاين كنلاحظوا ان ديامتر انتيريور راه هو 100. دونك حنا نشدو ديك 100 ديفيزيو باغ دو اللي هي 50 ونقول ليه بغيناها تبعاد لينا ب 50. فوالا كيما كتلاحظوا هنا مشات ب 50. وهنا كنلاحظوا ان بين هنا وهنا كاينه 5. دونك نجيو وناخدو هنا 5 ديال 5. شنو باقي ليا؟ باقي ليا بين هنا وهنا. نجي نشوف كما قلت لكم هنا ديامتر انتيريور اللي كاين لتحت هو 65. نجي ناخدو هو الغيون عفوا، ناخد هذا مع هذا ونجي شنو نقول ليه؟ نقول ليه بغيتك تعطيني هو 65. فوالا غادي نخرج دابا. شنو غادي ندير؟ غادي نقول ليه بغيت ريفوليسيون. غيقول لي ريفوليسيون سويفون اش من اكس. غنجي نقول ليه سويفون هاد لاكس هذا. نجي لهنايا كيبغي تكليكي ليا عليه ندير هذا كاشي. مني عنكشكم بحال هذا سهله، نجيو نديرو لي كاشي وصافي ونجي نكليكي على هاد لاكس اللي كاين الوسط. لاحظوا معايا دابا اش غادي يعطيني ابيرسي. اوكي فوالا هذا هو الديزاين ديالي. نتمنى تكونوا استفدتوا معايا، شفنا دي زوبيراسيون اللي مهمين. تشوفوا في الكورس الجاي.